نبدأ النهاردة بقصة قصة مؤلمة بصراحة، هزت ناس كتير الفترة اللي فاتت. أيوة، قصة الحادثة اللي حصلت في عيادة شام الذهبي بنت الفنانة أصالة. بالظبط. معانا مصدر من قناة قصة، هو فيديو بيشرح تفاصيل وفاة شابة كانت خلاص بتجهز لفرحها. القناة دي بتهتم بالقصص الاجتماعية وكده. تمام. فاحنا هدفنا نفهم ايه اللي حصل بالظبط زي ما المصدر ده بيقول، وكمان نشوف الموضوع ده في سياقه الأوسع شوية. القصة فعلا مؤثرة جدا زي ما بيحكيها المصدر. بنتكلم عن طبيبة أسنان شابة. أيوة، وقالوا إنها حفيدة رئيس وزراء مصري أسبق. وكانت خلاص المفروض فرحها قرب، راحت عيادة شام الذهبي دي اللي المصدر وصفها إنها مركز تجميل وجلدية، مكان راقي في التجمع الخامس. عشان تعمل ايه بقى؟ عشان تعمل إجراء ممكن نقول بسيط، حقن فيلر. المادة دي معروفة طبعاً، بتستخدم لملء التجاعيد أو تحديد الملامح وكده. تمام، لكن الموضوع أخد سكة تانية خالص. للأسف الفيديو بيشرح إن حالتها فجأة ساءت جداً بعد الحقن. المصدر قال عانت من هبوط وخسيان. هبوط وخسيان، تعبير غريب شوية بس مفهوم إنه تدهور سريع. بالظبط. فخطيبها خدها بسرعة المستشفى، لكن للأسف ما تلحقتش وتوفت في العناية المركزة. يا ساتر. طب والمستشفى قالت إيه؟ إيه السبب المبدئي؟ حسب المصدر، التقرير الأولي للمستشفى قال إن السبب كان خطأ فادح في الحقن نفسه. إزاي قالوا إن الفيلر شكله اتحقن بالغلط جوه شريان، وده طبعا عمل هبوط حاد جدا في الدورة الدموية، حاجة مميتة. لا حول ولا قوة إلا بالله. بس التحقيقات كشفت حاجات تانية مش كده؟ وهنا بقى النقطة المهمة قوي اللي الفيديو يركز عليها. التحقيقات اكتشفت إن الشخص اللي عمل الحقن ده ما كانش أصلا طبيب مؤهل. إيه ده؟ أما مين؟ طلع صيدلي خريج سنة 2009، ودي لوحدها تفتح باب أسئلة كتير عن السلامة والممارسة المهنية في الأماكن دي. طبعاً، ده إجراء طبي دقيق مش أي حد يعمله. والأكتر من كده كمان إن الصيدلي ده برضه حسب رواية الفيديو قال في التحقيقات إنه مش مسؤول. أمال مين المسؤول؟ قال إنه شغال عند شام الذهبي وطلب منهم يسألوها هي. فالموضوع كده اتوجه لإدارة العيادة نفسها ومسؤوليتها. وده اللي خلى الوزارة تتحرك بقى. غالبا الفيديو ذكر إن وزارة الصحة فتشت العيادة، واللي لقوه هناك كان مقلق برضو. لقوا إيه؟ أجهزة ومواد طبية وأدوية المصدر وصفها إنها مش مرخصة ومش مصرح باستخدامها أصلا في الإجراءات دي. يا خبر، مصيبة ورا مصيبة. ونتيجة لكل ده بقى المصدر وضح إن العيادة اتقفلت بالشمع الأحمر. تمام، ده الإجراء الرسمي للإغلاق. أيوة، واتعمل محضر ضد شام الذهبي بصفتها المسؤولة، والقضية كلها راحت للنيابة عشان تحقق وتحدد المسؤوليات بقى بشكل نهائي. بس الفيديو مختصرش على الحادثة دي بس، صح؟ ربطها بحاجة أكبر. تماما. المصدر شاف إن المأساة دي بتعكس ظاهرة أو زي ما سماها هوس زايد بموضوع عمليات التجميل ده في مصر والمنطقة. هوس للدرجة دي؟ هو ده تعبير المصدر، واتكلم عن غياب الرقابة، أو زي ما قال مفيش كنترول على المجال ده. وكمان أشار للضغوط اللي على الستات والبنات عشان يوصلوا لمعايير جمال معينة. ضغوط السوشيال ميديا والمجتمع وكده ممكن تدفع ناس لإجراءات ممكن تكون خطيرة أو مش محتاجينها أصلا. بالظبط. وعشان يدعم كلامه المصدر جاب أمثلة تانية أخف شوية. زي إيه؟ ذكر تجربة لواحدة اسمها أم سجدة في مركز تجميل تاني، قالوا إنه بتاع شيماء سعيد زوجة المطرب إسماعيل الليثي. تمام. الست دي واختها دفعوا 6000 جنيه عشان كل واحدة تاخد حقنة فيلر، بس النتيجة حسب المصدر كانت تورم، والناس انتقدتها، وهي نفسها عبرت عن زهقها وقالت خايفة من الحسد وكده. دفعت فلوس والنتيجة ما كانتش كويسة وكمان خايفة من الحسد. الموضوع معقد. والمثال الثاني كان فيديو بيقارن قبل وبعد لواحدة في مركز تجميل، بس الغريب إن المعلق في المصدر الأصلي شاف إن شكلها قبل كان أحسن وأجمل. الله، التجميل مش دايما بيجمل؟ ده اللي المصدر بيلمح له، وده بيخلينا نسأل عن قيمة بعض التدخلات دي فعلا. وده بيوصلنا للنقطة الأخيرة بقى، النقد الأساسي اللي المصدر بيوجهه. أيوة، التساؤل عن فكرة اللعب في خلقة الرحمن زي ما سماها، والتحذير من العواقب الوخيمة اللي ممكن تحصل، زي التشوه الدائم أو حتى الموت زي ما حصل للأسف في القصة اللي بدأنا بيها.
بالظبط. النبرة التحذيرية واضحة جدا في كلام المصدر في الآخر. بيدعو الناس ما تخاطرش بنفسها عشان تجري ورا معايير جمال ممكن تكون مش حقيقية أو بتتغير، وإن الواحد يقدر جماله الطبيعي. يبقى خلاصة اللي فهمناه من المصدر ده إن الحادثة المأساوية دي كشفت عن جوانب ممكن تكون خطيرة في عالم التجميل ده. أيوة، ممارسين ممكن يكونوا مش مؤهلين، مواد ممكن تكون مش مرخصة، وده كله بيحصل في جو فيه ضغط مجتمعي كبير. والرسالة الختامية للمصدر واضحة: ما تضحوش بنفسكم، دي خلقة ربنا، حافظوا عليها. ويفضل السؤال الأعمق بقى اللي المصدر طرحه لما قال ليه تلعبي فيها؟ ليه تعملي كده؟ يعني بعيداً عن مسؤولية الأفراد أو المراكز، إيه هي العوامل المجتمعية والثقافية اللي بتغذي الإقبال الكبير ده اللي ساعات بيكون خطر أصلاً؟ سؤال مهم فعلا. الموضوع ده بيقول إيه عن مفهومنا للجمال دلوقتي وعلاقته بقيمتنا كبشر؟